ولكن لبناء تحالف وطني واسع يجب أن نخرج من، وهذا هدفنا، أن نخرج من موضوعة المحاصصة الطائفية، وهذا ما موجود بالتحالفات الأخرى. التحالفات الأخرى بنيت على أساس طائفيا، عرقيا، قوميا، أثنيا، وأيضا تبنت وجوه. والتيار الصدري أيضا تبنى وجوه، وأيضا بني طبعا أو بنى طبعا مجد هذه التحالفات. لا، أنا أحكي عن التحالفات الآن، تحالفنا الآن زين. من دخول التيار الصدري إلى الحركة الاحتجاجية. قبل هذا تاريخ يطول الشرح. من دخل التيار الصدري إلى الحركة الاحتجاجية هو بدأ يشتغل على عملية من طرح شعار الإصلاح سيد مقتدى الصدر. بدأ بعملية الإصلاح من داخل التيار، داخل التيار، وإجراءات الإصلاح الموجودة بداخل التيار تعرفها أكيد أستاذ حامد، والناس كلها يعرفها. طيب. وأعلنت. فبدأ من داخل التيار، وأيضا الحلقة الأخرى الخارجية اللي هي بناء حلقة وطنية كبيرة تضم مجموعة من الأحزاب، وأيضا الموضوعة العلماني والإسلامي مو موضوع جديد بالعراق، لها عمق تاريخي. الآن هي طبعا خطوة استباقية لمجموعة من التيارات، بها تيار إسلامي أيضا، للشعار الأول مالتها هو بناء عراق مدني ديمقراطي، وتبنوا هذا الشعار، وتبنى التيار الصدري هذا الشعار. خوش هسه اكو هواي مآخذ وهواجس موجودة عند الناس وعند الهاي، ولكن علينا أن نعمل بخطوة إلى الأمام، وهذه خطوة إلى الأمام. طيب، فيما